السلام عليكم ورحمة الله. خلينا نشوف اليوم الفلاحة الصغيرة جمونة. يلا دا تعطيهن اكل، يلا اعطينا عمية. هاي جمونة جا تعطي هذني الدجاجات. يلا اعطيهن اكل، اعطيهن، تعطيهن اكل، تعطيهن شيء. يلا بابا، يلا اعطيهن. دا تسوين؟ تعطيهن عمية. يلا اعطيهن، اعطيهن. عافية عافية جمونة، عافية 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 عافية، اي عافية عافية جمونة. لا تعطيهن اكل، لا تعطيهن، يلا اعطيهن. عافية. اخ اخ، هذا لا، مو انت تاكلين، لا، اي عافية. تاكلين الشعير؟ لا بابا، ايش قام تقرط؟ لا لا لا، مو هيك بابا. جمونة، يلا اعطيهن، اعطيهن اكل، اعطيهن، اعطيهن اكل، يلا عافية. هسه اللي تدبين بالمصفى. اي عافية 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 جمونة عافية. هذا ظل وحيدا فريدا، خطية مسكين. نثاية اثنينهن ما، لا مو هيك، مو هيك، شوية شوية بابا، شوية شوية. يلا هسه خلي اروح اجيب الصوندة وترسلهن. وين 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 وين؟ ولك انت ذبحتني، ولك روح هناك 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 هناك، روح روحوا كل هناك. يلا جمونا اعطيهن. خليني اترس هذا الحوض المي، شو يسموه؟ بحيرة؟ اي مو بحيرة، حوض المي. اوه، خلي اروح اترسه، اروح اجيب الصوندة واترسه. يلا عافية عافية جمونة. يلا اروح جبت الصوندة. ها خلصتي اكل؟ يلا اعطيهن، اعطيهن. هذني يريدن يسبحن خطية. تعالي يا عيني. هاي طبعا يمكن لاحظتوا من بعد ما، ليش؟ لا اله الا الله. سويت الصندل انفلتت. جمانة جمونة، اخ ايش طلعك؟ يلا تعالي بدي غام. ماع ماع، ما هو ماع هناك هذاك الجانب. بابا تعال تعال يا روح تعال. ها زين، ادري تاكلني بعد. واي خليت الجناكل، والله تاكلن اكثر من عندي. هاي طبعا هسه لما تنترس ان شاء الله يفيض، لما يفيض هو هم يزقي وبنفس الوقت هم ينظف نفسه. هذا اني هسه حاط ببالي، اذا الله راد، حاط ببالي انه اكبره، اشيل هاي المنطقة منا وبعد همكن منا اكبره اوسعه، جيب نايلون جديد. لا لا لا، لا تلعبين، لا تلعبين، لا تلعبين بابا. تعال هنا، تعال تعال. اي عافية. لما نوسعها شوية يصير حلو، حتى هن لما يقومون يسبحن هذول بشوش. هذا الديك الروم اللي في سيفس ما يسبح زين، بس هذا فحلوة لما يقومون يسبحن. يعني وسعة بعد تقريبا لهنا يصير، يعني يصير بعرض حلو. فوسعة واخليه وترسه. بس اهم شي النايلون، راح اجيب له ابو 4 النايلون، اجيب له فد 4 ب4، 4 امتار ب4 امتار. طبعا لما ينزل النايلون هم راح ياخذ، فيصير تقريبا مترين ونص، لربما مترين ونص يصير عرضه، مترين ونص بمترين ونص هو هذا الحوض. فراح يسبحن ويريشن. اخ ده تسوين؟ هذا حلو، صغيروني حلو. يمكن الكل لاحظ اللقطة الأولى أو الله الله. قوم قوم، يلا يلا ما يخالف، يلا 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 حبيبتي، يلا لعبي لعبي، يلا لعبي لعبي وياهم، لعبي وياهم. ها صغنوني. لاحظت انه هذه كنت زرعتها برسيم وزرعتها شعير، وهذه صارت ما شاء الله كلها خضرة هاي المنطقة. يعني شلون هذيك؟ بس ماكو، يعني سحنوهن سحن ما شاء الله، ما خلوا لك ولا ورقة. فلذلك هسه اني راح اسوي خطة ثانية، الا وهي مثل ما يقولون راح اربشه مرة ثانية، احرثه مرة ثانية، و هم زرع الشعير وبرسيم، لربما اجيب جت بعد. وهذني اما انه احبسهن هنا او اوديهن المكان الاول اللي هو بالحوش هذاك بيت البلوك، واحصرهن هناك الى ان يطلع الزرع فد اسبوعين، اقل شيء من اسبوعين الى 3، احبسهن الى ان يصير ارتفاع على اقل تقادير فد، لا لا بابا، يصير فد 20 25 سنتيم، وارجعهن لهنا. ارجعهن هنا كلهن هنا والدجاجات، حتى يقومن ياكلن براحتهن، راح يلقن اكل وفير هنا، لانه هاي ما تلحق هيك هنا. كل ما يعني ازرع كل ما ياكلن الحنطة او الشعير وياكلن الجت، خاصة هو صغار، يعني هذا اللي منبع الصغار، فبعد ما يطلع مرة ثانية. دير بالك لا توقعين حبيبتي بابا. بس هو السؤال ايضا اللي هو انا طرحته اكثر من مرة، انه هذني وياهن فحل، هذني البشوش المصرية، وهذني الديك الرومي او الفسيفس ايضا وياهن فحل، هذا الفحل الاحمر، وهذني 3 سود، وهن لما جبتهن كان وياهن 4 فراخ. معذرة المريض، 4 فروخ وياهن، 2 انباقن و2 ماتن. زين لحد الآن ما مبيضات، يعني الثاني دا يوميا اشيك اقول عسى ولعله خل اشوف ما بيضان شيء، على الاقل يعوضني، على الاقل يعني هسه مو شغلة يعوضني بقدر ما انه واحد هم يفرح بيهن، ماكو. زين هذه هنا، هذه هذا القن، هذا يعني مثالي مثل ما يقولون، هذا هم كان مثالي. ليش ما يبيضن ما ادري. هناك هماتين مسوي لهن هذه حتى هن براحة يختارن المكان المناسب، ماكو. شو وقت تبيضن يا عيني؟ يلا جمونا، ادري تركضن وراي، روحن. تعاي جمونا، تعاي حبيبتي، تعاي بابا. هذه تقريبا حياتي اليومية، يعني هيك حلوة، هم حلوة، لأنه هو هاي تقضيها. والله بصراحة يعني هسه لربما هذا خف، عيب هذا الكلام، بس شاهد الله والله تقضي هذه تقضيها ويا هذول ويا الحيوانات هذه أحسن ما تقضيها ويا الكثير من البشر، ما يستاهلون والله، ما يستاهلون، يعني حتى ما يستاهلون يسمون بشر، كلهم أذية كلهم هذا. على كل حال إن شاء الله خير. شكرا جزيلا، ومعكم جمونة. جمونة شوف اليوم هاي جمانة الفلاحة الصغيرة. شو حبيبتي بابي؟ بابي الله انتي حلو، هلا حلو. هاي وياكم جمونة. يلا وين نروح الماما؟ يلا امشي خلينا نروح الماما. يلا شكرا جزيلا، حياكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.